ريماسو افتري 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 افتري. Hi guys. رجعنا لكم تحدي جديد انا وبناتي، والتحدي هو عبارة عن مشروبات. المشروبات رح نغمض عيوننا ونحط هون كاسات فيها المشروبات، رح ندوقهم ورح نحزر ايش المشروبات، واللي بجمع عدد اكثر من الاجابات الصحيحة لهم هدية او جائزة. ويلا نبلش ما نطول عليكم. وحطوا like واشتركوا في القناة وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. يلا نبلش من تحدياتي انا وبناتي. يلا رح نبلش من عند ريماسو. افتري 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 افتري. لا. يلا عندنا 10 انواع، راح نشوف ريماس كم واحد راح تحزر من 10 انواع. يلا يلا ريماسو، ايش هو هذا؟ ليمون. ليمون. يلا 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 يلا. بس ليمون. دبس رمان. ايش هو هذا؟ حليب. غلط. اكيد الغلط رح نقرب، الغلط رح نقربه لقدام والصح ورا عشان نعرف كم واحد. يلا ريماس، يلا يلا. شو هذا؟ يلا شو هذا؟ لا بعرف. تعال بعده. يلا كمان كمان كمان، اسحبي اسحبي سميك. يلا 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 كمان كمان. شو هذا؟ لا بعرف. غلط، ما عرفته. يلا على بعده. قهوة. قهوة؟ قربي. يلا شو هذا؟ لا بعرف. لا. طيب يلا. لا بعرف. أنا آخر واحد. يلا ريماس. لا. شو هذا؟ قهوة. بنصفق لها ريماسو. تعالي شوفي كم واحد حزرتي. هذا عرفتيه الليمون، وعرفت دبس رمان، وعرفت كرمنتينا اليوسفي، وهدول كلهم ما عرفتيهم. بس لا عرفت القهوة. 4 أنواع عرفت من 10 ريماس. يلا استنونا نجيب هديل من الغرفة الثانية يلي ما خليناها نشوفهم عشان ما تعرف شو هن. جاهزة يا هديل؟ Yes. داري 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 داري. يلا حرج. يلا دور هديل، رح نشوف كم واحد رح تحزر من ال10 الموجودين. بس طاولة يمكن هيك. لا خليكي انتي انا مش همك. خليكي واقفة انتي. يلا شو هاي؟ لبن. يلا نروح على اللي بعده. يوسفي؟ ونروح على اللي بعده. يلا تعي قربي عندي، قربي قربي قربي. شو هاي؟ كاتشب. يلا. قهوة. قربي لعندي، قربي. ليمون. ايوه حليب. يلا. شو هذا؟ زيته قبل هالمرة ثواني. يلا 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 يلا. مي زهر. تعال نروح على اللي بعده. مي زهر. يلا. دبس رمان. ايوه. قربي. مية مخلل. ضل عنا اخر واحد. يولي. جاهزة؟ لا. يلا. الله يستر ما يصير معنا تسمم. ما بتحبي الكاتشب؟ يلا فتح عيونك. جاهزة؟ لتشوفي كم واحد حزرتي؟ Oh my God. بس واحد ما حزرت. عندها بس هذا ما حزرته، حزرت 9 من 10. هديل. دوخ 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 مثل ما دوختني. حاج حاج. يلا. وين؟ لبن؟ كرمانتينا. كرمانتينا كمان. ما؟ عطيتينا نفسها؟ ما بصير أعطيك نفسها. ايش هاي؟ قهوة؟ اليوم بابا رح يتسمم. او بالاحرى كلياتنا رح نتسمم. مي؟ مي. ماشي. وين؟ تحت النفس. دبس رمان. دبس رمان هذا صح؟ يمكن. ايه؟ وين؟ يا ايوه. مع سكر؟ okay. مع سكر هيك شيء. شو هاد؟ بسرعة بسرعة، ايش هاد؟ بسرعة. ماشي خلص. عايدة؟ ما عرفت. لا أنا ضروري خلص عرفت. بس مر حامض وشو ما. okay هاي آخر وحدة. خلصت؟ ايه باقي في ايه غير هاي؟ ما زهر؟ ما شاء الله. okay إيش ضل؟ فتح عيونك. خالص؟ خلص. عندك 1 2 3 4 5 6 6 صح؟ 1 2 3 4. بس 6؟ ايه و4 غلط. انا كنت بعرفهم. ان شاء الله. لا غشيتي. طلع. ليمون كلمنتينا. هيك ممكن خلصنا الفيديو. ما تنسوا تحطوا لنا like وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. هاي إذا طلعنا من المشفى بعد التسمم. Bye bye.